حقن العلاج البيولوجي للزوائد اللحمية في الجيوب الأنفية. طيب، دي حقنة بتتعاطي كل أسبوعين بمقدار 300 مللي جرام، تتعاطي تحت الجلد في منطقة البطن أو الفخذ للناس اللي مش هينفع إن هم ياخدوا كورتيزون أو إن هم يعملوا عملية لاستئصال الزوائد اللحمية في الجيوب الأنفية. العلاج ده بيشتغل كأنك بتاخد أجسام مضادة، أجسام مناعية، فالخلايا اللي هي الإيزينوفيلز أو الخلايا الحمضية أو الخلايا اللي بتهيج نشاط الحساسية في الأنف وبالتالي تكبر حجم الزوائد تبتدي إيه؟ تقل. لما تقل حجم الزوائد يقل، ولما تقل يبتدي استخدامك للكورتيزونات تقل، وكمان احتياجك للعملية يقل بنسبة حاجة و80%، لكن بعد استخدامه 52 أسبوع. ده عيب من العيوب. طيب، الحاجة دي ليه؟ علشان العيانين اللي ما ينفعش معاهم العملية، لكن العملية نسبة نجاحها أعلى في الاستئصال الكامل، إن أنت كأنك بتشيل نبتة بجدرها. أوكي؟ يا جماعة، عمليات الجيوب الأنفية عمليات مفيدة وضرورية لناس كتيرة، لكن العلاجات دي الغرض منها إن أنا